بُص، خلّينا متّفقين إن الاستمرارية والالتزام هم أهم حاجة عشان تقدر توصل لأي هدف أنت عايز تحققه، وكلّنا عارفين الموضوع ده، إنك لو عامل خطة وعارف الهدف اللي أنت عايز تحققه والتزمت بالخطة دي، كلّنا عارفين إن بنسبة 100% هتوصل للهدف بتاعك، لكن للأسف كلّنا عارفين إن أغلب الناس بتكتب الخطة وبتقول إنها تلتزم ومش بتلتزم بأي حاجة. وفي الفيديو ده أنا هاقول لك على 4 حاجات تساعدك إنك تلتزم وتوصل للهدف اللي أنت عايزه. أول حاجة اسأل نفسك الهدف اللي أنت عايز توصل له ده، أنت عايز توصل له ليه؟ يعني مثلًا أنت واحد عايز تنزل الgym، فكر أنت عايز تنزل الgym ليه؟ هل مثلًا عشان ده trend والناس كلها بتنزل الgym دلوقتي، وعلشان البنات بتحب الولاد اللي هتبقى فورمة والكلام ده، والّا أنت عايز تنزل الgym عشان صحتك وعشان يبقى شكلك كويس والكلام ده كله؟ لازم تبقى حاطط في دماغك أنت عايز تحقق الهدف بتاعك ده ليه، وده هيساعدك بنسبة كبيرة، لإنك لمّا تبقى عارف أنت عايز تحقق الحاجة كذا عشان كذا، ده هيحفزك بشكل كبير جدًا. يعني أنا مثلًا باعمل فيديوهات على اليوتيوب لإن أنا شغفي أصلًا اللي أنا باحب أصنع محتوى، وباحب اللي أنا أفيد الناس بأي معلومة عندي، فدي حاجة أنا باحبها جدًا، فأنا عشان كده فأنا عشان كده باعمل فيديوهات على اليوتيوب وباصنع محتوى، فأنا عارف الهدف بتاعي وعارف أنا عايز أحققه ليه، وأكيد طبعًا أنا عشان ما اضحكش عليك أكيد الفلوس، بس ده قدّام، يعني أنا لو هدفي بس الفلوس من الفيديوهات، أنا ما أعتقدش إن أنا دلوقتي هابقى قدّام الكاميرا وباصوّر، لإن الفلوس قدّام، الفلوس من اليوتيوب مثلًا هتيجي بعد سنة أو سنتين أو ممكن أكتر. لكن أنا أصلًا هدفي الأساسي من القناة هو إن ده شغفي، اللي أنا باحب أعمل كده، وإن أنا باحب أوصّل معلومة تفيد حد، يعني أنا باتبسط لمّا باقول معلومة لحد تفيده. فأول حاجة تعملها عشان تعرف تستمر، إنك تحدد الهدف بتاعك وتعرف أنت عايز تحققه ليه. ونخش على تاني حاجة وهي إنك تسهّل الموضوع على الآخر، يعني أنت مثلًا عايز تنزل الgym، مش من المنطقي إنك تقول اللي أنا عايز أنزل 7 أيام في الأسبوع. ده مش واقعي، وده مش هيخلّيك إنّك تكمّل، يعني مثلًا لو أنت أول مرّة تنزل الgym وخاصةً لو أنت كمان مش حابب الgym، فلأ، حُط مثلًا 3 أيام في الأسبوع، يا عم حُط يوم في الأسبوع، بس التزم عليه وهتلاقي نَفْسك مع الوقت أنت حبّيت الموضوع وبتزوّد الأيام، لكن إنّك تقول إن أنا هانزل مثلًا 7 أو 6 أيام في الأسبوع ده مش منطقي، وغالبًا أنت هتستمر أسبوع أو 2 وبعد كده تفكس للgym خالص. عشان كده خلّيك واقعي وسهّل الدنيا على نَفْسك وابدأ واحدة، واحدة ومع الوقت الدنيا هتزيد وده هيساعدك إنّك تستمر أكتر. برضه هاقول لك مثال عليّا مساعدني إن أنا أستمر في الفيديوهات اللي أنا مش باعمل غالبًا مونتاج، أنا غالبًا بس باقص الحتت اللي أنا بابقى ساكت فيها وباقي الفيديو سايبه كده على الله، ليه؟ عشان باسهّل الموضوع على نَفْسي. أكيد مع الوقت هابقى أطوّر من الفيديوهات أكتر، بس أنا حاليًا باحاول اللي أنا أستمر، باحاول اللي أنا أخلّي الموضوع بسيط بالنسبة لي عشان أقدر أستمر في صناعة الفيديوهات ما أبطّلش. لإن مثلًا لو أنا عُزت أعمل فيديو وأعمل له مونتاج والكلام ده، الفيديو هياخد منّي وقت كبير، فده هيخلّيني أكسّل، لكن أنا بادئ واحدة، واحدة ومع الوقت نطوّر يعني إيه الدنيا. وتالت حاجة بقى ودي الأهم، هي إنّك لو وقعت قوم، يعني إيه؟ يعني مثلًا أنت قرّرت إنّك هتقرا كل يوم، يعني إيه هتقرا كل يوم؟ يعني قرّرت إن أنت مثلًا هتجيب الكتاب كذا وهتقرا منّه كل يوم 5 صفحات. جيت اليوم الأول تمام، التاني تمام، التالت تمام، جيت في الرابع ما قريتش، اللي بيحصل هنا بقى مع أغلب الناس إنها ما بتقراش تاني، ليه يا حبيبي؟ يقول لك أنا ما عرفتش ألتزم، أنت عارف أنت اليوم اللي أنت وقعت فيه ده لو كنت رجعت على طول وكمّلت، كان زمانك خدت عادة القراية دي واستمريت في قراية إيه اللي أنا باقوله ده، واستمريت في قراية الكتاب، وده خلّي بالك اللي بيحبط ناس كتير جدًا، إنها لمّا بتستمر في حاجة أول ما تُقع خلاص تلغي بقى وتفكس الحاجة دي خالص، ما بترجعش تاني. الناس فاكرة الحياة إنها طالعة كده على طول، يعني طالعة يعني فاهم، طالعة straight لكن لأ، الحياة طالعة كده بعد كده تنزل، بعد كده بتروح طالعة، فأنت خلّيك عارف إنك لو استمريت في حاجة وارد جدًا إنك تُقع، وارد جدًا إنك ييجي يوم أو يومين ما تعملش فيها الحاجة اللي أنت مقرر إن أنت تعملها دي، لكن الأهم إنك ترجع بسرعة، ويا ريت لو أنتم عندكم أي إضافة أو أي حاجة تانية تقولوها لي في الكومنتات يا ريت تكتبوها، لإن إحنا كلنا بنستفاد من بعض، ودي المعلومات اللي عندي. وبس كده ما تنساش اللايك والاشتراك وسلام.